مرحبا أصدقائي. إذا دائما في إطار الموديول ديال l'introduction à l'économie semestre 1. اليوم غنشوفو la distinction entre une politique économique conjoncturelle et une politique économique structurelle. الفرق ما بين سياسة اقتصادية اللي كتسمى conjoncturelle، يعني عندها علاقة بواحد الظروف راهنة، بواحد لا سيتوياسيون اللي هي مؤقتة كاين فيها الاقتصاد، شي حاجة اللي يعني سطحية غير مؤقتة. وما بين لا بوليتيك ايكونوميك ستركتورال، يعني واحد السياسة اقتصادية اللي تتكون هيكلية عميقة وتتبحث في الأسباب الأصلية وتتكون يعني من جذر من الأساس. Donc, la politique économique pourrait être définie comme l'ensemble des mesures économiques prises par un gouvernement dans le but de réaliser des objectifs de court, de moyen et de long terme. Donc la politique économique سياسة اقتصادية كنعرفوها على أنها كاع هادوك الأمور، كاع دوك التدابير الاقتصادية اللي تتاخدها واحد الحكومة. الهدف ديالها هو تحقيق مجموعة من الأهداف على المستوى القصير المتوسط والبعيد. Donc هذه السياسة اقتصادية. En économie, la conjoncture, c'est l'ensemble des conditions qui caractérisent la situation de l'économie d'un pays. Donc في الاقتصاد ملي ندوي على la conjoncture، الظرفية الاقتصادية هو كاع هادوك الشروط والظروف اللي تتميز بها الحالة الاقتصادية ديال واحد الدولة. Donc dans un ensemble de pays ou de l'économie internationale. فاش تنقول conjoncture يعني اشنو طاري الامور اللي كاينه دابا في الاقتصاد في العالم ولا على مستوى الدوله. Conjoncture peut également concerner la situation d'un marché. Donc كنهضروا على la conjoncture ديال واحد المارشي. Donc فاش كنهضروا على conjoncture ممكن اننا نهضروا على واحد السوق معينه، بحال مثلا المارشي دو طرافاي. كنقولوا مثلا في المارشي دو طرافاي دابا ما كايناش خدمه ولا كاينه الخدمه بزاف، la conjoncture. Le marché des biens et services كنقولوا مثلا la conjoncture دابا هو ان les biens غالين. Mais aussi la situation d'un secteur comme le secteur textile ou le secteur automobile. La conjoncture ما تقدر تكون هي الحالة ديال واحد القطاع، مثلا la conjoncture في السيكتور ديال التكستيل انه خدام مزيان وشي يسطر، la conjoncture في السيكتور automobile انه ما تراجعوا الصادرات etc. Donc une structure est un ensemble organisé comportant des éléments solidaires. Donc شنو هي une structure؟ هو واحد لونسومبل منظم في مجموعة من العناصر اللي متضامنة فيما بيناتها ومتناسقة فيما بيناتها. دونك كنهضروا على واحد الحاجة سيتين ستركتور، شي حاجة اللي هي هيكلية، ماشي شي حاجة اللي غير مؤقتة، شي حاجة اللي ثابتة ومنظمة وفيها مجموعة من العناصر يعني اللي في صلة تامة مع بعضياتهم. Donc en économie, la structure pourrait être représentée par les bases et les fondements d'une économie. Donc la structure في واحد الاقتصاد هما هذاك الأساس، هذاك الأساس اللي غتعتمد عليه واحد الاقتصاد، يعني واحد الحاجة اللي هي ستركتورال، يعني واحد الساس ولا واحد الأساس اللي تنتبازا عليه باش كنبني الاقتصاد ديالي اللي غيكون من هنا لسنوات جايين لقدام. Donc une politique conjoncturelle est une politique à court terme. Donc فاش كنهضروا على واحد السياسة اللي هي conjoncturelle اللي غتكون سياسة على المدى القصير. Donc et immédiate، يعني تكون واحد السياسة لحظية راهنة. Son action est donc limitée dans le temps. Donc فاش كنقول une politique conjoncturelle يعني هذيك لا بوليتيك تتكون محدودة في الوقت، يعني كندير شي حاجة مؤقتا. Donc il pourrait être défini comme l'ensemble des interventions de l'État susceptible de modifier à court terme l'évolution de l'économie. Donc هاد لا بوليتيك conjoncturelle نقدروا نعرفوها بان كاع هذوك التدخلات اللي تديرهم الدولة، وهذيك التدخلات اللي يمكن انها تغير على واحد المستوى قصير مستوى قريب التطور ديال الاقتصاد. Son objectif est de maintenir l'emploi. تحافظ على الهدف ديال هاد لا كونجونكتور بوليتيك مثلا انها تحافظ على الشغل، لا كرواسونس يعني تحافظ على النمو الاقتصادي، لا ستابيليتي دي بري اي ليكيليبر اكستيريور، تحافظ على الأثمنة ما يوليش غلاء في الأسعار، تحافظ على التوازن في الميزان التجاري وعلى الصادرات يكونوا مزيانين.
le gouvernement doit réagir par une politique économique conjoncturelle qui consisterait à baisser les impôts pour les entreprises afin de les encourager à embaucher de nouveaux salariés et réaliser ainsi un objectif de court terme qui est la baisse du chômage. Donc هنا إلا خدينا مثلا المثال ديال البطالة أو الشوماج، donc هذا c'est un problème conjoncturel. donc الشوماج أو البطالة هذا مشكل رهين، مشكل ظرفي، مشكل مؤقت. يعني بعض المرات كيكون عندنا الشوماج، بعض المرات كيكون قليل، بعض المرات كيتزاد على حساب. بحال مثلا في كورونا تزاد الشوماج، مثلا قبل كورونا ما كانش الشوماج بحال في كورونا. دونك كاين واحد الظرفيه مؤقته، تجي شي ظروف تتخلي ان الشوماج يتزاد، كتجي شي ظروف كتخليه يتنقص على حساب. دونك هنا الدوله خصها دير واحد ردة فعل سريعه وتكون يعني ملائمه ولحظيه ومؤقته. الدوله خصها دير واحد البوليتيك ايكونوميك كونجونكتوريل. دونك شنو هي هاد لا بوليتيك ايكونوميك كونجونكتوريل؟ هي ان الدوله مثلا في قانون الماليه غادا تقول هاد العام غنهبطوا الضرائب. دونك الدوله كتهبط الضرائب على الشركات، وبالتالي تشجعهم انهم يشغلوا ناس جداد، وبالتالي غادا تحقق الهدف ديالها على واحد المستوى قريب ان الشوماج غيهبط. داكوغ، كتهبط الضريبه على الشركات فالشركات كيبداو يخدموا. Une politique structurelle est une action sur le long terme. Donc هنا فاش تندوي على البوليتيك ستركتوريل ماشي بحال البوليتيك كونجونكتوريل. البوليتيك ستركتوريل تدير شي حاجه على المستوى البعيد، يعني شي حاجه اللي غادا تخدم عليك سنوات، خصك سنوات وتخدم عليها، اعوام واعوام. بحال مثلا تلعب على التعليم، انك تموض التعليم راه عامل اساسي في النجاح الاقتصادي. ما تيبانش دغيا، ما تيبانش الناس كيبانش ليهم دغيا، ولكن هو راه مجموعة من الدول اللي ولات قوة اقتصادية يضرب لها ألف حساب بفضل الشعب ديالها معلم وكيحظى بواحد التكوين، بواحد التعليم جيد. مي هادشي ما غيديروهش في عام ولا في عامين ولا في 3 سنين. باش إصلاح التعليم مثلا تيبغي سنوات، إصلاح مثلا الطرق والبنية التحتية تيبغي سنوات، إصلاح مثلا يعني ومجموعة من الأمور اللي تتطلب وقت. son objectif est de modifier en profondeur la structure d'une économie. donc الهدف ديال هاد لا بوليتيك ستركتوريل هو انها تتعدل ليا وتتغير ليا بشكل عميق في الهيكله ديال الاقتصاد. donc contrairement à une politique économique conjoncturelle dont l'action et l'objectif sont de court terme, la politique structurelle vise à modifier durablement les structures d'une économie. donc فهمنا بأن la politique économique structurelle فهي كتحاول أنها تبدل ليكو سيستيم أو الهيكلة ديال واحد الاقتصاد، ولكن لواحد المدة دائمة وطويلة. يعني كندير واحد التغيير اللي تيكون دائم، يعني تدير واحد النقله نوعيه في يعني تطور الاقتصاد ديالك. ماشي مثلا كدير واحد لاكسيون اللي غتزيد لك في النمو الاقتصادي واحد عام عامين ومن بعد غيرجع كما كان. لا، هنا تدير شي حاجه اللي غادا تخليك تمشي من واحد المرتبه تطلع لمرتبه اخرى، غتطلع لنيفو اخر، غتطلع النيفو. donc هنا nous pouvons citer l'exemple d'une politique industrielle qui a pour objectif de créer les bases d'une industrie comme dans le cas de l'Europe occidentale durant la révolution industrielle ou celui de la Corée du Sud durant les années 60. donc مثلا مثال ديال واحد السياسة صناعية، يعني أن الدولة تتوجه للصناعة، تتوجه التكوين ديالها في المدارس للصناعة، الميزانية ديالها للصناعة، الإشارات ديالها للصناعة. دونك هنا الهدف ديالهم مثلا أنهم يخلقوا واحد الأساس متين من أجل الشركات الصناعية، كما وقع في أوروبا الغربية خلال الثورة الصناعية، وفي كوريا الجنوبية خلال فترة الستينات. donc or si lors d'une politique conjoncturelle le gouvernement agit souvent sur les conséquences d'un problème, lors d'une politique structurelle il va agir sur les causes d'un problème. donc هنا
في لا بوليتيك كونجونكتوريل اشنو تندير؟ تيكون عندي واحد المشكل، فانا شنو تمشي نحل هادوك الاسباب. ما كنحلش الاسباب، كنحل داكشي اللي ترتب النتائج. يعني تمشي كنريقل هادوك لي سيمبطوم، الاعراض. بحال مثلا ملي تيكون فيك شي مرض، فيك واحد الفيروس مثلا، وداك الفيروس تيعطيك السخانه، تيعطيك الكحه، تيعطيك الجفاف في الحلق، تيعطيك الصداع. هذيك لا بوليتيك كونجونكتوريل اش تدير؟ كدير لك، كتحيد لك مثلا السخانه، كتحيد لك الالم بشكل مؤقت، تتهبط لك من الحده ديال ديك الكحه. ولكن لا بوليتيك كونجونكتوريل ما تتحيدش لك الفيروس، ما تتحيدش لك المرض. بالعكس، ان لا بوليتيك ايكونوميك ستركتوريل تتمشي لك السباب، المرض الاصل كتحيدو. داكوغ. دونك لا بوليتيك كونجونكتوريل بحال غير سطحيه، بحال غير تمشي مثلا ازكا كاين شوماج، غنمشي غندير شي طريق، غندير واحد لا سوليسيون باش نحيد الشوماج. يعني غنشجع الشركات على الاستثمار، ونقص عليهم من لي زامبو، اولا مثلا نعطيهم دي كريدي باش يخدموا الناس. ولكن لا بوليتيك ستركتوريل تتقولك علاش اصلا كاين الشوماج. دونك المشكل فين كاين؟ وكتمشي لك لشي اسباب عميقه اللي تتبقى الفوائد ديالها على سنين. بحال مثلا كندير واحد، كنحسن التعليم، غنرجع ليه دائما. كندير واحد التكوينات اللي تتكون ملائمه لسوق الشغل، بحيث ان الناس ملي تيخرجوا يخدموا تيلقاو فين يخدموا. تندير قوانين اللي تكون ملائمه للشركات، بحيث انهم يلقاو واحد البنيه تحتيه مزيانه، واحد الترونسبور مزيان، اكسيتيرا. دونك قلنا لا بوليتيك ستركتوريل تتاثر على الاسباب العميقه. دونك il faut dire que les deux. دونك هنا السؤال اللي نقدروا نطرحه هو شنو هي احسن سياسه ممكن نديروها؟ واش السياسه كونجونكتوريل ولا ستركتوريل؟ دونك هنا لي دو بوليتيك تيكملوا بعضياتهم. دونك سوا لا بوليتيك كونجونكتوريل ولا لا بوليتيك ستركتوريل خصنا نخدموا بهم بجوج. علاش؟ حيت هذيك لا بوليتيك كونجونكتوريل غتخليك انك دير واحد ردة فعل سريعه فاس ا دي بروبليم. يعني كيكون كتواجه دي بروبليم ايكونوميك، خصك تيجيو على غفله، بحال كورونا، بحال تجيك شي حاجه ما كنتيش دار بها الحساب. دونك خصك بحال مثلا حتى كطلع لك الحراره 40، اول حاجه بدا كدير خصك تهبط الحراره، هذا باش نشوفوا المشكل. دونك هنا تنديروا هذيك لا بوليتيك ايكونوميك اللي هي كونجونكتوريل باش نحيدوا المشكل. اما لا بوليتيك ستركتوريل فهي غادا تخليك دير واحد التغيير دائم، يعني ديال الهيكله ديال الاقتصاد. دونك هنا باش تحسن من لا كاباسيتي دو رياكسيون فاس او ميم بروبليم دون لو فيتور. دونك هنا مثلا بحال مثلا مني تيجيك واحد الفيروس، تتبقى كتشرب الدواء اللي كيحيد لك الاعراض حتى كيمشي. هادي سي اون بوليتيك كونجونكتوريل. ولكن ملي تمشي كدير عليه واحد الفاكسان تتقوي المناعه، واحد الفاكسان اللي تيطلع لك المناعه مثلا، فانت كدرتي واحد التغيير دائم. يعني غيبقى المناعه ديالك ولات دابا كتعرف داك الفيروس، فمن هنا لقدام مهما يجي داك الفيروس يلاه تيبغي يدخل، المناعه ديالك تتصدى ليه، لان عندك مضادات الاجسام اللي غيقاوموا. دونك هذه سي اون بوليتيك ستركتوريل. دونك كنتمنى تكونوا استفدتوا من هاد لا فيديو هادي. الفيديو الجاي ان شاء الله غنشوفوا الفرق ما بين لا ميثودولوجي ديدكتيف الى لا ميثودولوجي اندكتيف. بالتوفيق والى اللقاء.